مرحبا، معكم خبير التجميل بوب بري. اليوم أول tutorial إلي مع بوتيكات، رح أعمل على أجمل وجه بنظري، أجمل وجوه العالم العربي. هلأ حتشوفوها بعد شوي. وطبعا هلأ اللي كنت عم بحكي قبل شوي عنها مين؟ جميل جميلات العالم العربي، من احلى الوجوه، فوز الفهد. Thank you Bob, I'm so happy you're here. أنا كمان. I'm so happy you're here. أنا كثير مبسوط لأن أدري إن ال look رح يطلع خيال اليوم. اليوم بدنا نعمل أسحار. إيه. قد إيه في بنات بدهم يشوفوا فوز شو بتحط ميك اب، شو بتعمل وشلون.